حياكم الله شباب في فيديو جديد، ورجعت لكم ثاني مرة في فيديو، ولكن هذه المرة الفيديو هذا فكرته جديدة عندي في القناة. أنا ما سويتها من قبل، ولكن حبيت إني أسويها وأشاركها معاكم على أساس إن أكثر الناس يستفيدون من الشيء اللي راح أسويه في هذا الفيديو. هذا الفيديو عبارة عن إني أنا راح أرد على بعض الكومنتات والناس اللي عندهم استفسارات وأشياء عامة حابين يعرفونها عن الأماكن اللي زرتها أو الأماكن اللي صورت لها فيديوهات عندي في القناة. ولكن قبل ما نبدأ هذا الفيديو لا تنسى تنزل تحت وتدعمني بلايك، وإذا كنت مو مشترك في القناة انزل تحت واشترك في القناة، وخلونا نبدأ هذا الفيديو. معكم أخوكم راشد السعد من الإمارات. أحب السفر وحلمي أسافر إلى كل دول العالم. إذا هذه أول مرة لك في القناة لا تنسى تنزل تحت وتشترك، وخلونا نبدأ هذا الفيديو. هذا الفيديو راح يكون عبارة اني ارد على الناس اللي يكتبون كومنتات تحت واللي كان عندها استفسارات واشياء، واتوقع ان هذه الاشياء ممكن تفيد اغلب الناس اللي عندي في القناة، فقلت اني انا اسوي لها فيديو وتستفيدون في نفس الوقت، وفي نفس الوقت تساعدوني اني انا ما ارد على اكثر من شخص بنفس الجواب. فاتمنى ان انت تحصل جواب لسؤالك اللي سالتني اياه في الكومنتات في هذا الفيديو. اكثر من شخص يشوفني لما اسافر لدولة معينة سواء سنغافورة، اليابان وغيرها، يسالني سؤال واللي هو هذا السؤال كان على الفيديو لسنغافورة. اخي باعتبارك صاحب خبرة، اذا واحد راد يشتغل بسنغافورة يقدر؟ هذا السؤال دائما يتردد عندي في الكومنتات ووايد ناس يسالوني اياه. شوف اخوي، في هذا الشيء انا ما اقدر اساعدك. قناتي انا راشد، انا اسافر لان السفر عندي كهوايه قبل ما يكون اني انا اصور للعالم فيديوهات، ولكن انا ما اعرف اذا الدول هذه تناسب كعيشه او لا، ما اقدر افيدك. يعني انا ممكن اقول لك اوه البلاد حلوه هذه روح عيش فيها، ولكن كمعيشه ما تنفع لك. يمكن انت تكون دارس شيء معين ما تستفيد، او ان انت تحصل لك شغله ممتازه في هذه البلد. عموما انا ما اقدر افيدك اذا انت تقول لي اقدر اشتغل في البلد هذه او تنصح اني انتقل للمعيشه في البلد هذا او لا. صراحه ما اقدر افيدك في هذا الموضوع. في سؤال ثاني وصلني، وهذا السؤال جدا جميل، صراحة جدا جميل، وتعمدت اني انا ما ارد عليه بالكومنتات، وقلت اني انا لما اسوي فيديو ارد عليه. هذا الكومنت كان على الفيديو اللي هو تقدر تسافر مع نفسك، اللي هي كانت فكرتها ان كيف تسافر مع نفسك وشو الفوائد اللي تستفيدها اذا سافرت انت بروحك. هذا السؤال من اخوي ماهر ياني، اتوقع ان اسمك كذي. بغض النظر لكل حسنات السفر لحالك، مع مين تتكلم وتسأل عن شيء عجبك او اكلة لذيذة لما تقول انها لذيذة؟ سؤاله او الكومنت ماله جميل في نفس الوقت، ولكن انا بعطيك الجواب اللي عندي. قلنا يا اخوي ماهر لما نسافر خلينا نقول انا سافرت مع واحد من اصدقائي، ولكن لما نرجع مو هذا الشخص الوحيد اللي احنا نتشارك معاه ذكرياتنا الحلوة او الاشياء اللي سويناها في سفرتنا. كثير من الناس احنا لما نرجع نروح حق اخواننا، اهالينا، امنا، ابونا، نروح نقول له مثلا انا رحت شفت المكان الفلاني، وتراويش صور بتشرح له، بتقول له القصة. هذا مش عذر ان انت تقول انا ما اقدر اسافر بروحي، ان انا ما اقدر احصل حد اني اشارك معاه اللحظات او اني افرح. تقدر تسافر مع اصحابك، هذا مش شيء غلط يعني، بالعكس. ولكن في الفيديو هذاك انا تكلمت عن ايجابيات السفر بروحك وسلبياته في نفس الوقت. فقلت لك ممكن تكون بروحك وما عندك حد تسولف معاه، في نفس الوقت ممكن هذا الشيء يضايقك. ولكن عموما احنا كنا لما نرجع من السفر نروح عند اهالينا، نروح حق ربعنا ونشرح لهم كل شيء بالتفاصيل. والله يا فلان انا رحت المكان الفلاني وشفت الشيء الفلاني وعندهم ما ادري شو، كلنا نسوي هذا الشيء. فما اتوقع انه حسنة ان انت تشارك هذا الشخص في نفس اللحظة ممكن تأثر عليك انك انت تسافر بروحك. وشكرا اخوي ماهر على السؤال، عجبني. السؤال الثالث يا جماعة، هذا السؤال تعبني كثير، يوصل لي في كل مكان، على السناب شات، على الانستغرام، على اليوتيوب، في كل مكان. حتى في ناس احيانا يطلعوا لي في تويتر يسالوني هذا السؤال، ولكن السؤال مو منطقي. خلوني اقرا لكم السؤال هذا، هو مش في فيديو واحد ولكن عموما في كل الفيديوهات. فيديو رائع جدا افدتني، بس حبيت اسال عن 7 ايام الى 10 ايام كم بيكلفني، وابي اكون راهي وغيره. على العموم انا باخذ لكم نقطة انا بسافر بعدد الايام هذه وكم يكلفني. هذا السؤال يتردد جدا علي وايد، والصراحة سؤال مزعج جدا مزعج. خلوني اقول لكم ليش. غير عنك انت عزيزي المتابع، طريقة سفري غير، طريقة المواصلات اللي اخذها غير، طريقة السكن غير، طريقة اكلي غير، كل شيء غير عنك انت. ما في شخصين نفس الشيء، وراح يفرق معاك الوقت اللي تحجز فيه. ممكن انت تحجز قبلها بشهر، ممكن تحجز قبلها بسنة، ممكن تحجز قبلها بيوم. هذه الاشياء كلها تفرق. انا ما اقدر احدد لك هذا الشيء. ممكن انا اقول لك يا صديقي ان تكلفك 3000، ولكن انت تروح تشيك حق باكر او انك تسافر اليوم يطلع سعر التذكرة بس 3000. فما تقدر تتوقع او تعطيك نسبة معينة للتكلفة اللي راح تكلفك إلى الدولة الفلانية أو لعدد الأيام اللي أنت تبي تسافر لها إلى الدولة الفلانية. أرجع أقول لكم، من شخص إلى شخص ومن فترة إلى فترة أو من عدد أيام إلى عدد أيام يفرق يا جماعة في السفر. ما تقدر تروح حق شخص وتقول له
يا فلان كم تكلفني السفرة الى الدولة الفلانية؟ هذا السؤال الله يخليكم انا مستعد اشرح لكم ليش انه ما يصير تسأل هذا السؤال في فيديو كامل، ولكن لا تسألني اياه. اذا تبون اشرح لكم ليش ما تقدر تسأل الناس السؤال هذا اكتب لي تحت في الكومنتات، وان شاء الله اذا شفت فيه تفاعل وايد يبون اشرح لهم هذا واسوي فيديو كامل ليش انت ما ينفع تسأل هذا السؤال، انا بشرح لكم ليش وبعلمكم الطريقة كاملة كيف ترتب سفرتك من الالف الى ياء. وفي فيديوهات يا جماعة وايد انا سويتها بحط لكم اياها فوق. هذه الفيديوهات راح تساعدك ان انت تسافر. ممكن اذا تبي تسافر بروحك، تبي تعرف البرامج اللي تستعملها عشان السفر، كيف تسافر، شو ارخص الاشياء، هذه الاشياء انا سويت عنها فيديوهات من قبل وشرحتها. ولكن اذا تبي تعرف انا ليش اقول لك لا تسال هذا السؤال، اكتب لي كومنت. واذا شفت عدد كبير من الناس يحبون ان انا اتكلم عن هذا الموضوع اسوي له فيديو كامل، راح اسوي لكم اياه ومن عيوني. وهذا الكومنت من اخوي رندر عمان. خلي مقاطعك 10 دقائق يا اخي، استفيد ولو شوي. اول شيء شكرا يا اخوي رندر، ولكن خلوني اتكلم عن هذا الكومنت. في كثير من الكومنتات تجيني ان ليش راشد انت ما توصل فيديوهاتك الى 10 دقائق، وكلكم تعرفون ان في اليوتيوب عشان تحط دعايات لازم توصل 10 دقائق. يا جماعه انا عن نفسي كراشد انا ما يهمني اني انا اوصلها 10 دقائق، كل اللي انا احبه انه يكون الفيديو قصير وممتع في نفس الوقت. ما احب انه يكون الفيديو طويل وفي لحظه في نص الفيديو احس ان المشاهد او المتابع راح يحس بالملل. فعلشان تي ممكن تحصل عندي ممكن 9 دقائق و45 ثانيه او 9 دقائق وغيره. انا اتعمد اني انا ما اوصلها 10 دقائق. ما تهمني الدعايات كثر ما يهمني الناس تستمتع بالفيديوهات اللي انا اسويها، وما تهمني اذا كان المدخول قليل من اليوتيوب او لا. شكرا لكل واحد يكتب لي وصل فيديوهاتك ل 10 دقائق، والله اني اشكركم على الكومنت. وشكرا ان في ناس تفكر ان تخلي صانع المحتوى انه يستفيد من الفيديوهات، لان في ناس ما يعجبها ان صانع المحتوى يوصل فيديوهاته ل 10 دقائق عشان انه يستفيد ويدخل مدخول من اليوتيوب او من الفيديوهات اللي يسويها. الحين خلونا اقرا لكم الكومنت اللي بعده. اتمنى لو تحكي لنا شوي عن عملتهم مقارنة باليورو او الدولار واسعار الفنادق والنقل، وشكرا مسبقا. انا ما بتكلم عن البارت اللي ذكرت فيه الفنادق او النقل لان تكلمت فيه قبل شوي، ولكن راح اتكلم عن موضوع العملة بالدولار او باليورو. انا اشوف صراحة كثير من الكومنتات تجيني كم عملتهم وكم تساوي بالدولار او باليورو. يا جماعة صدقني الوقت اللي راح تاخذه في معرفة جوابك للسؤال هو اسرع من كتابتك للسؤال نفسه. خلوني اقول لكم كيف. اكتب في جوجل العملة الفلانية الى العملة الفلانية باي لغة في العالم راح يطلع لك الجواب. لا تنتظر مني انا او من اي شخص في العالم، دور ويطلع الجواب اللي انت تبغاه. صدقني سهل. وخلوني اقول لكم ليش ان انا ما اقدر اجاوب على هذا السؤال، لان يا جماعة العملة او العملات حول العالم كل يوم تتغير. انا ما اقدر اعطيك جواب. انا ممكن اعطيك جواب وانت تشوفه بعد يوم او يومين يكون متغير الريت مال العملة هذه، بعدين تقول انه راشد جوابه غلط او انه ليش يعطيني جواب غلط. انا ما اقدر اعطيك الجواب هذا. فاحسن شيء انك انت تسويه تشيك بنفسك في جوجل، اكتب ان انا ابى اعرف من العملة الفلانية الى العملة الفلانية وراح يجاوبك. وصدقني ان هذا الشيء ما راح ياخذ منك وقت. الحين خلوني اقرا لكم الكومنت من اخوي مرتشي محمد حسام ولا حسام، الصراحه ما اعرف. يا صاحب الفيديو احترم مستوى المشاهد وتكلم بوحده خلنا اقرا مره ثانيه. سوري. يا صاحب الفيديو احترم مستوى المشاهد وتكلم بوحده الكيلومتر وليست الميل. لا ادري لما تتفلسف، الكيلو افضل وافضل للفهم. انا اول شيء برد عليك بنفس الطريقه اللي انت كلمتني فيها، مش لاني انا بهذا المستوى، ولكن اني انا راح اضطر اني اتكلم معك بهذا المستوى على اساس انه ممكن انت تفهمني. لان لو تكلمت معك بالطريقه العاديه او طريقه الانسان الطبيعي انت ممكن ما تفهمني. خليني اقول لك انا اتفلسف لان الناس كلها اذكياء، ولكن ما كنت اعرف ان في ناس بهذا المستوى من الذكاء انه ممكن ما تعرف تفرق بين المايل والكيلو. واذا انت تبي تعرف الفرق بين المايل والكيلو ادخل جوجل وراح تعرف الفرق. الحين خليني اقول لك انا قلتها بالمايل لان يا عزيزي مو كل الناس حول العالم تتكلم بالكيلو، اكثر الناس حول العالم يستعملون المايل. فاذا انت تشوف اني انا اتفلسف فاعتذر منك، ولكن اذا انت ما فهمتني لا تلومني يا عزيزي، ولكن هذا مستوى تفكيرك. الحين خلونا نروح للكومنت اللي بعده او للكومنتات اللي بعدها، لانه هو مجموعه كومنتات لنفس الموضوع. بس بقرا لكم واحد همج، يعني ما لقيته غير هذه الهواية تعذبون الحيوانات وتستانسون بتعذيبه. وخلونا اقرا لكم اللي بعده اللي هو هابي ريل.
عالم حقراء بتسلوا بتعذيب الحيوانات. انت شفتني انا اعذبهم؟ هل شفتني انا مسكت الثور هذا وعذبته؟ لا يا اخي، انا رحت لك صورت لك نوع من انواع الرياضه اللي تقام في الفجيره، تجي تهاجمني انا ليش؟ في ناس تكتب في الكومنتات وتسب وتغلط. يا جماعه انا ما يخصني في الموضوع، انا رحت اشوف شو هذه الرياضه، اول مره اسمع عنها وحبيت اني اراويكم فقط لا غير. ولكن هل فيها تعذيب؟ انا ما اتوقع، لان لو الرياضه هذه فيها نوع من التعذيب ما راح تسمح الامارات ان تقام فيها هذه الرياضه وتكون علنا وقدام كل الناس. فاذا انت تشوف فيها نوع من التعذيب اعتذر منك ولا تشوف الفيديو، ولكن انا متاكد ان هذا النوع من الرياضه ما في اي نوع من التعذيب. خلوني اقرا لكم هذا الكومنت اللي من اخوي اللي اسمه ماريو زاغالو، اتوقع اسمه كذي. ما دام فيها رحلات يبقى لازم تتكلم عن الاسعار، وما دام فيها بحر يبقى لازم تصور الصيد والاسماك، واي بلد اتوقع قصده لازم تصور اسواقها مع نبذه عن الاسعار. ده اقتراح، انا عملت لايك. اول شيء جزاك الله خير يا اخوي ماريو على اللايك، وجدا اشكرك على اللايك وعلى الكومنت اللي كتبته. كلامك صحيح يا اخوي، ولكن انا قناتي فيها فلوجات، عندي الفيديوهات اللي تكون فيها جميع الاشياء اللي ممكن تفيد الشخص اللي بيروح لها. مش اي بلد اي شخص يروح لصيد الاسماك فيها، مش اي شخص يروح اي بلد يزور جميع اسواقها. وثاني شيء انا احاول فيديوهاتي ما تكون ممله، فلا تتوقع مني ان انا اتكلم عن الاسعار في كل الفيديوهات، ولا تتوقع مني ان انا اتكلم عن صيد الاسماك في كل دوله فيها بحر انا ازورها، ولا تتوقع اني انا اتكلم عن جميع الاسواق في كل الدول اللي انا ازورها، لان بهذه الطريقه راح يمل المشاهد. ولكن خلينا نتكلم عن صيد الاسماك يا اخوي، ما حد يدور يعني بلد يروح يصيد الاسماك فيها ويشوف كم اسعار الصيد فيها. انا اعتذر منك ولكن ما حد يسوي شيء. ولكن اتمنى ان تعجبك الفيديوهات والمعلومات اللي انا اعطيكم اياها في الفيديوهات عموما. الحين خلونا نروح للسؤال اللي بعده. السؤال هذا من اخوي البراء بغدادي: هل السفر الى جزيرة بالي تحتاج للغة الانجليزية؟ اول شيء شكرا اخوي بغدادي على الكومنت اللي كتبت لي اياه. انا ما اشوفه انه صراحة سؤال تافه، في ممكن الناس يشوف ان هذا السؤال تافه، ولكن في بلدان انت ما تحتاج اللغة الانجليزية فعلا. ولكن خليني اقول لك شيء وخليه في بالك دائما، اي دولة حول العالم لغتها الرسمية غير اللغة العربية انت شيء طبيعي راح تحتاج ولو شوية من اللغة الانجليزية. خليني اعطيك مثال، اذا سافرت لاي دولة من الدول العربية ممكن تروح اماكن تحصل فيها ناس يتكلمون انجليزي، ولكن راح تخلص اللي انت تباه باللغة العربية بطريقة سهلة. ولكن اذا سافرت لاي دولة غير دولة عربية ولغتها الاساسية مو عربية، ووصلت لي لمكان وواجهت اللغة العربية، ما راح تقدر تحلها الا اذا كنت عارف الاساسيات باللغة الانجليزية. فانا اتوقع ان هذا جوابي لسؤالك، ان اي دولة انت تسافر لها لغتها الاساسية غير العربية راح تحتاج ولو شوية بالانجليزي. الحين نروح للكومنت اللي بعد من اخوي اسامة الشريف: تقرير جميل ومرتب ومختصر، الله يعطيك العافية. ملاحظتي على اسمك، فكر تغيره يا اخي، احنا عرب لنا تاريخ وحضارة، القرآن انزل بلسان عربي ومحمد نبينا صلى الله عليه وسلم عربي. العذر منك يا اخي ويعطيك العافية. شكرا يا اخوي اسامة على الكومنت، ولكن خليني انا اجاوبك من منظوري. انا لو اتابع اي شخص من حول العالم انا ما راح اهتم لاسمه او الاسم المستعار اللي هو يستعمله في قناته او اي مكان في السوشيال ميديا، لان انا اتابع هذا الشخص للمحتوى اللي يقدمه، للمواضيع اللي يطرحها، للفيديوهات اللي يسويها، الاشياء اللي يطرحها عنده في اي مكان في السوشيال ميديا. كل الفكره من اسمي انا ان انا اسمي راشد واحب السفر، والكلمتين هذيلا اذا حولتهم الى اللغه الانجليزيه يصيرون راشد وترافلر. فانا جمعت الكلمتين هذه يا اخوي وحطيتهم راجبلر، هذا الموضوع كله. فاذا انت ما يعجبك اسمي اتمنى على الاقل يعجبك المحتوى اللي انا اسويه او الفيديوهات اللي انا اسويها. وشكرا على الكومنت وشكرا على اللايك اذا سويته. هذا الكومنت يا جماعه اكثر كومنت ضحكني، جد ضحكني من دخلت اليوتيوب. هذا الكومنت كان على فيديو زنجبار. على الاقل اذكر ان الطابع العماني لان الامبراطوريه العمانيه كانت تحكمها. صدق او صح انك حاسد؟ صراحه اكثر الكومنتات على موضوع ان انا ما ذكرت ليش ان الطابع عماني في زنجبار. خليني اجاوبك على سؤالك وافهمك انا ليش ما تكلمت عن الموضوع هذا. انا لما اجيك واقول لك يا عزيزي المشاهد ان الدوله الفلانيه او زنجبار فيها اللغه العربيه وفيها الاكلات العربيه القريبه منا نحن كعرب، يلبسون نفس اللبس تقريبا، اسمائهم اسماء عربيه، جمعه وغيرها. فلما اذكر لك الاشياء هذه كلها واراويك ان الشخص لابس
عماني وكلامهم عربي، وصورت انا ان الشخص لابس لبس عماني ولابس الكمه والكندوره العمانيه. يعني لو انا حاسد فعلا نفس ما انت تقول كان ممكن ان ما اذكر الاشياء هذه كلها. فانا ما اعرف صراحه ليش الحرب اللي صايره في الكومنتات على موضوع ان انا ما ذكرت ان زنجبار كانت امبراطوريه عمانيه او انها كانت جزء من عمان. ارجع للفيديوهات الاربعه اللي انا سويتها واكيد راح تفهم ان زنجبار فيها بشكل كبير الطابع العربي، وبتشوف اللقطات اللي انا اتكلم عنها والناس اللي لابسين لبس عماني وغيره. فما اتوقع اني انا حاسد. على العموم اتمنى ان عجبكم الفيديو. اذا عجبك الفيديو انزل تحت ودعمني بلايك، واذا كنت مو مشترك في القناه انزل تحت واشترك في القناه وفعل زر التنبيهات، ونشوفكم الفيديو القادم. سلام.